لأي جن كل جزاء يصحفلكي زيت ملسي كلتا 250 كاري لفوق مسرحي كندي يود أني اندحر زي كأولو سيرفيس رو كسرح بجاغي كي تحالفني ناويتني أحان تحفتي سلام فتواتن كبرانن أمر العالم تركو نيشان علي تغتاتلتي ببزلخمو سلامكم بزح ترف يباللي انكو عدما ناو چانالي بسلام مزاخم لما عنتي حزلكم زمت أخو فيديو مالتيو كمتي تريو زلهم بناي حساتكم مسارات حتى هون من ملاسي متيزنيهو إنه قلت 250 كاري لفوق مسرحي كنت يود أني انت حرزي خلو سيرفيس كسروحو بيجاغي كي تحلف نتبلن زلا مالت سيرفيس زريحة هندو يود فوق زريحة هندو يود أفالاي تايز أكل نزل لما حبيرنا كرينا سنايز عني حيت ياهو سبسكرايب لايك شير نغوركم دوما أبرتات عني زفتوكم حواتي مالتيو إنه يا كلتا 250 كاري نفوق كندي مسرحي أخذني مالت كلتا 250 كاري بايزوي ناكل تبوارا ما أمتكو أيو بتعمي سفيح كم قال كالوسي أيكورن دخلت 250 كاري سام كان 7 كاري نبر مالتيو ناير 4 سب منبر زأكلي بتعمي سفيح يو مالتي إنه كم جنزب كايو حزن أمنت كلتا 250 كاري كندي كلاس يسرح منورلو سفحت ندحر خينو شدشته سفحتي بتعم سفحت جزاء يسرح هذا كلايك عنيجي بتعمي خمس مكاكل اللي ندخل دمو اسكاو شوعته يسرحيو اما نقول شدشته شوعته كلاس روما كلتا شنتيت هلو مالتيو ناي مرقص شنتيت سفيح هلو እና ደሞ እዚ ናይ ደገ ናይ ህዝቢ ናይ ማንም ሰብ ዝጥቀመሉ ሽንት ደሞ ኣሎ ምስኡስ 8 ክላስ ኮይኑ ማለት እዩ ካብኡ ከዓ ደረጃ እውን ይሄ ማለት እሱ ለ ወጻኢት ሃስለ ዝወፀ ክድመር ኣለዎ ከም ሃገሩ ከም ትኻል ክላሳት ዝስራሕ እዩ ወጻኢ ክወፁ ማዕጾ ይኹን ሰራሚክ ይኹን ኩሉ ስለ ዝግበሮ ማለት እዩ እና አጠቃላይ ምስ ሽንት ቤቱ ምስ ክልተ ሽንት ቤቱ 8 9 ክላስ ይኸውን ኣሎ ማለት እዩ እና እንደዚህ ሁሉ ክንደይ ቅርሺ አኽልን ማለት አብዛሕ ግዜ ማለት በእውነት ገዛ መስርሕ ከእንደዚህ ተባሂሉ ከገመት አይኸልን በጣም ከቢድ እዩ ግን በቃ ሓፈሻዊ ክንሪኦ ከለናሲ ቢያንስ ብውሕዱ ማለት እዩ ን250 ካሬ ዙርያ መላሽ መንደቅ እንኳን ክትነርቅቲ ኮይንኪ ልዕሊ ቢያንስ እምኒ ዝበለ እንኳን ማለት እዩ 20-30 ቢያጆ ተወርድ ኣለኺ 140 ካሬ እንኳን እዚ 11 ቢያጆ ወዲ ሲኖትራክ ማለት እዩ ናቱ ዕጽፍ ይዝኸውን ዘሎ ስለዚ 20 ገለይ 200 ጋለን ሽሕ እንኳን ናይ እምኒ ዘለዝ ብ200 ሽሕ ጋለን ትጅምር ኣለኺ ካብኡ ከዓኒ ክልተ ሕጻ ክልተ ጸጸር ሕሰውዮ ክልተ ጸጸርና ክልተ ሕጻ ናይ ግድን ይወድአኪ ብኸባቢና ኩሕጻስ ንክልተ ሲኖትራክ ወይ ከዓ ክልተ ቢያጆ 70,000 መጸሎ ክልተ ቢያጆ ጸጸር ደሞ ከባቢ 80,000 መጸሎ 77-78 ይመጸሎ ማለት እዩ ስለዚ ናይ ጸጸር ናይ ሕጻ ናይ እምኒ ዘለ እንኳንሲ ናብ 3-400 ሽሕ ትኸደለኺ ካብኡ ከዓ ሲሚንቶን ይሄ ከባቢ ልዕሊ 150 ኩንታል ብሽሕ እንኳን ልዕሊ 150 ሽሕ ይመጸሎ ማለት እዩ እና ብጣዕሚ ክባር ኩሉ ከስርሑ እንተልክ ማለት እዩ ብቻ እስካብ መህደምሲ هدمكي زرع ملاش حصاصيركي نهتخفافلس اسكاو 3 مليونس ናይ ግድን እዩ ማለት እዩ እሱ ግን ብውሕድ እዩ ናይ ገዛ መስርሒ ከንደዚ ተባሂሉ ኣይግመት ምክንያቱም ሓዚ ቅድሚ ሰሙን ብራት ክንደ ነይሩ 2004 ቅድሚ ወርሕ ክንደ ነይሩ 2002 ቅድሚ 2-3 ወርሕ ክንደ ነይሩ 2000 ነይሩ ቅድሚ ዓመት ደግሞ 8 ነይሩ ማለት እዩ እና ተዋጋ ጽባሕንጉ ክንደ ከም ዝኸውንሲ ኣይፍለጥን سمينتون كوم سمينتا كان معلتنا معلتي بالطعمي أيو زقاير ስለዚህ ክብራት حواتي ግን ولا توسخن ናይ 100 ሽሕዩ ኢልና እንኳን ትሒዝናይስ ብማእኸላይ ግን 250 ጋር ንኽትሰርሒ 3 ሚልዮን ልዕልኡስ ክልዎ ከለዎ ማለት እዩ ክብርት ሓፍተይ እና 3 ሚልዮን ናይ ግድን ትሕዘለኪ 3 ሚልዮን ሕስኩውን ሓደ ነገር ክጎለክ ግን ክንደዚ እንተለይና ኸይ تجمري خونن بحموش تبي تشحون تجمر تخليخي جن اسكع نمود أنت تزحف اسكع 3 مليون تحزهل لكي مالتيو كبر تحفتي كأو عني اللي فوق ده خسرحوني بيلاد بالكيو عين يحشن نزبالكيو زيد أمو ما نكمل لسه خاليو فوق قنجين وزعيتها تزي فريحين فوقيو قنجو بايزوي كاب بيانس كمية 30% يا ثاني فوتو ساعتين بي تبي لاونس ياويو
عفت مهدم برجز برت جيرك أيتهدمان كندمو نبيلا جزات تخين هاس لزبل بولفوني دلي زي كورنيس بتشا بزحوز أيت هاتي زوز هدن تخين جن كم نسترف جنزات تلي كويك عني داسي لني يلكي خيزي جملايت قالت تجور لمي يتجور لي لازم وضعيت هات درجة حدي بيانس 3% يبلج أزلون بي درجات تمساسالي حزي هدم سلسة عسراني تخون نلعلي بلا جزاجن سكارو عاد حمشته كوز يخلنا أمتنياتهم وأصل زخانة مالتيو أنا يا قرقرون كباريو أمنون كباريو لازم دمير خدمة ميكاس وزيتوس دارجو يو قلنا بيانس بحدا يمزن زرزرة جن دارجو يو تحزان السيوت سمينتون السيوت برت نسي أفتا برت تحزان أزر تمساسال يو تسرحتني أقول تمساسال يو تاين هلينتو أفتا نيم هدميت برتنا سمينتو يا لجنة باش انتي كم هاجركي هتقعتو يوم كلس ناي كم هاجركي معزو كم هاجركي هتلمصي يخي كم هاجركي سرامك تكوري يخي إنه ذهب كهيبكا فوقت تسرحو تصبوك كاو خعني بلا جزا 250 كاري بمول كاف تسرحيو سلست خلاص سالونكي مدق أسيخي كشنا إن دمو شنت بيت زين تسرح أخلاتين بفوق غيركم مالتيو تسترفو دمو وعد خيركي أسيلكي تسرحيو تخاريخي زينا هي حسابيو ياو كافت أنا زولو دمو تزدقو مكدامبر أنا سلزولكوون أيكوانن حساب كابن سلزولك النجن أنا نايي الرأي خمزي مالتيو بفوق تتقورو يتغيرم كانت جي بلاستو بعد 14 برتي أخلقيو 14 برت حزي كلتشن 400 كلتشن حموشتنيو 10 شرمو 300 يو لازم جي بلاستر ندحر خاينو جي بلاستر ندحت تروح يخاينك 10 شبرت نيو أمانقو 14 دمو ناي شومنت 900 قرشي اسكاو شح قرش لينت اني هو لازم اسكاو جي بلاستو تغيركيا تابرت بعد 14 أخلقيا تازرق ولد خمس جيركي فيلا مول 6 شوعات خلاص كات سرحي هدمتي 3 خلاص كسرحي استرفه دمو انت سبيتسب انت تدققي بچا بوتا سغرفل للخي مالتيو ياو انا بخمزي حسابي كذا كذا خلكرت حفتي حفشاو جن ياو كمزي اسكع خندوزي جندز كودكي خل بقى حص احزي كم معد تعميز خبر كلس نخبري زخير انها زرزرو كرت حفتي كم دي اتمثلنا يي حساب قالتكم حسابكم اكافلوا مالتيو دق عبيت وي فيديو دي اتمثل نيرا حساب ريتهم يقول أكومنت تصحف لي بحسابي تسمع معنا زي تتقبري حيشا إلكم تقاوم ونقرت الليون أكومنت تصحف لا رياكت مهار تسفاني قبر ومالتيو اسكعبي رفس أمن استخاتات لكم ني كابل بينا مسكن كويا سسنايو باي باي.